أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربي فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم
ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alameen. Respected brothers and sisters, alhamdulillah, the month of Ramadan is blessing us with the mercy and with the favors of Allah subhanahu wa ta'ala enormously. This is the last ashara of this blessed month, and soon this month will be leaving us. With the fasting, the greatest ibadat that's been performed in this month, especially in the last 10 days of this month, is called i'tikaf. Now, if we look into the Holy Quran and if we look into the ahadith of our beloved Rasul sallallahu ta'ala alayhi wasallam, then Prophet sallallahu alayhi wasallam and Allah subhanahu wa ta'ala, they have mentioned the importance and the blessings of i'tikaf. Allah subhanahu wa ta'ala, He says in the Holy Quran that when Allah subhanahu wa ta'ala, He commanded Hazrat Ibrahim alayhi salam to clean the house of Allah subhanahu wa ta'ala, He says an tahira, to clean the house of Allah subhanahu wa ta'ala, an tahira baytiya lit ta'ifin, for the people who come and do tawaf of the Holy Kaaba,
وَالْعَاكِفِينَ, and those people who do i'tikaf in the blessed masjid of Allah subhanahu wa ta'ala, Masjid al-Haram. So from this we understand that it is a very old ibadat, and it is practiced by the Anbiya Kiram as well as later on by our beloved Rasul sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Our Prophet sallallahu alayhi wasallam regularly used to sit in i'tikaf, and therefore it became sunnati muakkida. However, I will explain further which sunnati muakkida is this. Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in the Holy Quran commanding Hazrat Ibrahim alayhi salam regarding the importance of those people who do i'tikaf and to clean the house of Allah subhanahu wa ta'ala for them. If you look into the ahadith sahihain in Bukhari and Muslim Sharif, this hadith has been narrated, and it is narrated by Sayyida Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha. She says that Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam used to do i'tikaf in last 10 days of Ramadanul Kareem, and there are many other ahadith they mention about the way how Prophet sallallahu alayhi wasallam used to do i'tikaf, and the purpose of i'tikaf would be the isolation. You isolate yourself from the dunya, from the affairs of dunya and day-to-day hectic life, and you seclude yourself and you go into the corner of masjid and you devote yourself to remember Allah subhanahu wa ta'ala, and this is the purpose of i'tikaf. When the person indulge himself in this greatest worship in return gives him a lot more than what he has done to please Allah subhanahu wa ta'ala. If we look at one of the hadiths which is quoted by Imam Bayhaqi rahmatullahi ta'ala in his book, and Hazrat Sayyiduna Sayyidu Shuhada Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, he is the narrator of this hadith pak, and he says that Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam, he stated that anyone who does i'tikaf in the last 10 days of Ramadan, then as if he has performed 2 Hajj and 2 Umrah. Subhanallah, which means that person gets the reward of 2 Hajj and 2 Umrah. Now, entire purpose I'm mentioning the fazail of the i'tikaf is because there are many people around our city and the country who every year perform i'tikaf in several masajid. And this year, however, the scenario is different. It's a lockdown, and most of the people will not be able to perform i'tikaf in masajid. The question arises, is it permissible for a man to do i'tikaf at home? The simple answer to this, that a person, a male, cannot do i'tikaf at home. This is according to the fuqaha, and this is according to all 4 schools of fiqh: fiqh Hanafi, fiqh Maliki, fiqh Shafi'i, and fiqh Hanbali. A person, a male, cannot do i'tikaf in his house. The reason is what has come in the ahadith and narrated from our beloved Rasul sallallahu ta'ala alayhi wasallam is that our Prophet sallallahu alayhi wasallam, he did i'tikaf every year in the masjid, not in his house. And his house and the masjid was literally attached. It was 1 foot in masjid and the other foot in his house. Yet Prophet sallallahu alaihi wasallam, every year he performed his i'tikaf in the masjid. Therefore, for male, it is not permissible to do i'tikaf in their houses. Now, however, our sisters, they can do i'tikaf and they should do i'tikaf in their houses. Okay, where in their houses they can do i'tikaf? So each family, they must have a room which they take it or class it as the prayer room, or where everyone pray namazes, if they are praying namaz at home. So that room will be classed as Masjid-e-Bayt. Masjid-e-Bayt is the room which is dedicated for the prayers. So that room a sister can use to do i'tikaf, and from 20th Ramadan before Maghrib, she can do the intention of i'tikaf, and she will stay in that room, and she can only go out of that room for her
physical needs, for example, if she needs to go to the bathroom or if she needs to have ghusl, etc. Apart from this, she will be given food in that room and she can eat there. She has to do all her namazes and most of her time she will be spending in that room. Okay, is a male allowed to do this sort of practice at home? Okay, if someone who is used to of doing i'tikaf in the masjid and they want to have this seclusion at home, they can do it. However, it will not be classed as the i'tikaf, or it will not be classed as the sunnat i'tikaf. We will class this as the seclusion or a way of doing muraqabah or way of contemplation, where you can spend your time in that place in one corner, so you can keep yourself away from the affairs of dunya. You can keep yourself away from all the hectics and everything that you go through day-to-day life, and you can sit in a corner. And this is possibly can be done by a male, but again, it will not be classed as i'tikaf, neither it will be classed as a sunnat i'tikaf, because for male it is necessary to be in the masjid. As Hazrat Sadr Sharia rahmatullahi ta'ala alayhi, he has defined the i'tikaf in his book, and he says that i'tikaf means to stay or to live in the masjid the last 10 days of Ramadan for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. This will be classed as sunnati muakkida i'tikaf. The question arises now, if people are not allowed to do i'tikaf as the mass i'tikaf that used to happen before, or they used to happen in past years, what happens? Do we get guna? So missing the i'tikaf is not something which is sinful. So in the whole city, if one person does the i'tikaf, this will be fulfilling the need of i'tikaf from everyone. And this is what we class as sunnati muakkida kifaya. If one person does it, then it removes this obligation or this sunnati muakkida from everyone from the city. So this can be understood from the ruling of namaz-e-janaza. If namaz-e-janaza is not performed on a Muslim deceased, and nobody from the whole area or from the city perform namaz-e-janaza, everyone will be sinful. If one person performs namaz-e-janaza, then it is sufficient for everyone and everybody in the city. So sunnati muakkida kifaya mean if one person from the entire city performs i'tikaf, this will be sufficing everyone in the city. So alhamdulillah, we know that in our masajid there will be individuals who will be sitting, maybe one individual in each masjid, because of the lockdown and because of the social distancing ruling. Therefore, inshallah, we know and we hope that will suffice for everyone in the city. May Allah subhanahu wa ta'ala give us all ability to perform good acts in these last 10 days of Ramadan. And may Allah subhanahu wa ta'ala give us all ability to respect these last 10 days and make most out of this and earn the reward from Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaikum. As-salatu was-salam, Hai Shahenshah-e Madina. As-salatu was-salam, Zeenat-e Arsh-e Mualla. As-salatu was-salam, Zeenat-e Arsh-e Mualla. As-salatu was-salam.
رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے، رب نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام، رب نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام، اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام۔ مومنوں پڑھتے رہو اپنے آقا پر درود، مومنوں پڑھتے رہو اپنے آقا پر درود، ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام، ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام، اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام۔ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری، مرنے کے بعد ہم وہ سنی ہے جمیل قادری، مرنے کے بعد ہم میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام، میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام، اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، زینت عرش مولا الصلاۃ